السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الطلبة والطالبات. دونك غادي نديرو l'exercice numéro 2. C'est très simple. دونك l'exercice اشنو تيقول؟ soit R0 أو IJK. ها الفيزيك، ها X ها Y ها Z. دونك l'origine O وعندنا I وعندنا J وعندنا K أو إلي K. فوالا. قال لك اش اخر؟ قال لك ان روبير اورتونورمي ديريكت اورتونورمي اورتوغونال اكس c'est-à-dire x y z sont orthogonaux l'un par rapport à l'autre. يعني x perpendiculaire à y, y perpendiculaire à z et z est perpendiculaire à x. Donc orthonormé, normé, i est égal à 1, j est égal à 1, k est égal à 1, etc. Voilà. On considère un point matériel M. On considère un point matériel M dont le vecteur position est défini par OM كتساوي هذاك التعبير اللي عطاوني. قال لك أن le vecteur position OM اللي حطيناها في هذا الفيكتور من بعد لا بروجيكسيون من بعد كذا راه هي ماذا؟ هي A كوسينيس دو في بلا ما نقول لك دو في دو تي متبوعة ب I بلس A sinus de phi متبوعة ب J بلس B في بوان متبوعة ب K. وهذه هي الفيكتور بوزيسيون اللي عطاونا. قال لك أنه افيك هاد في دو تي هادي راها هي اوميغا دو تي، وقال لك ان A و B ايتون دي كونستانت بوزيتيف، يعني قال لك انهم راهم توابث. داكور. دونك هاد في دو تي نقدر نجي نعوضها هنا، نقدر نجي نقول لو فيكتور بوزيسيون غادي تولي A كوس هادي هي اوميغا دو تي I plus A sinus oméga de t J plus B oméga de t هاد K. صافي. دونك هادي شنو هي؟ هادي لو فيكتور بوزيسيون. قال لك ديفينيغ لا تراجيكتوار دو بوان ام، يعني ديفينيغ لا تراجيكتوار دو بوان ماتيريال. شنو عرف لينا لا تراجيكتوار؟ شنو كنعنيو بلا تراجيكتوار؟ لاحظ معايا هذا البوان ام هنا من بعد واحد المده الزمنيه ولات هنا، من بعد واحد المده الزمنيه ولات هنا، من بعد واحد المده الزمنيه هنا، من بعد واحد المده الزمنيه ولات هنا، من بعد واحد المده الزمنيه ولات هنا، من بعد واحد المده الزمنيه ولات هنا. يعني اشنو كنلاحظ هنا؟ انه عباره عن نقاط. لا بوزيسيون في واحد تي ايتيغال 1، واحد لا بوزيسيون في تي ايتيغال 2، لا بوزيسيون ديالها في تي ايتيغال 3، لا بوزيسيون في تي ايتيغال 4. دونك ملي تنجي تلاحظ انه المده الزمنيه ما بين هنا وهنا صغيره بزاف، دونك لا بوزيسيون ما بين هنا وهنا صغير بزاف، دونك لا بوزيسيون ديال هنا وهنا صغير، هنا صغير، هنا صغير، هنا صغير، لدرجه انه تلاحظ انه تيشكل ليا هذا الخط اللي هو الطريق ديال لو بوان ام. دونك لا كيسيون نيميرو 1 مجموعة من النقاط متتالية. لا تراجيكتوار دو بوان ماتيريال ام et l'ensemble des positions successives شو على successive كي دايره؟ successive
فوالا هي مجموعة من النقط المتتالية، مجموعة من النقط المتتالية كي ديكري اش كي ديكري اش كتوصف لينا اش او كدير لنا كتوصف لينا هاد لا كورب كي ديكري نقدر نقول لك لونسومبل دي بوين سكسيسيف كي ديكري لي بوزيسيون دو ام، نقدر نكتبها بحال هكا سي لونسومبل دي بوين مجموعة من النقاط سكسيسيف كي décrit les positions du point matériel M. Voilà. C'est la question numéro 1. ديروا la question ديال البروف ديالكم. ما ديروش شي كيسيون جيبو يقول لك هاد السيد هذا تيتبع مع شي واحد. Déterminer le vecteur vitesse du point matériel M. Donc, le vecteur vitesse de M par rapport à R, كنعرفوا أن هي la dérivée de OM sur D de T. صافي. نحيد هذا ما بقى عندي ما ندير به، هذا التمرين هذا حامض والله. دونك ندير لا ديريفي نيشان، دونك أ كونستانت هذه هي أوميغا لأن خصني ندير لا ديريفي لداخل، دونك غادي تخرج ليا كوس سي موان سين أوميغا دو تي غادية مع إي بليس أ أوميغا، درنا أوميغا دو تي درنا لها لا ديريفي، درنا لا ديريفي هنا وخرجت ليا هي أوميغا، والسين هي الكوس أوميغا دو تي جي بليس هاد بي هذا كونستانت أوميغا كونستانت و تي لا ديريفي ديالها هي واحد كا. هذه هي اش؟ هذه هي لا فيتاس. نقدر نجي ماشي بالضروره كاع، صافي نخليها بحال هكا، خليها بحال هكا. فوالا ديدوير سون موديل. لو موديل دو في est égal h هو لي كوردوني اللي مضروبين في اي او كاري ا او كاري اوميغا او كاري سينوس اوميغا دو تي او كاري. عارفين شنو غادي ندير هنا واخا ما نديرهاش كاع، اوميغا او كاري كوس اوميغا دو تي او كاري بلس بي او كاري اوميغا او كاري. فوالا دونك غادي نعمل ما بين هاد الجوج، غادي تخرج ليا ا او كاري اوميغا او كاري، وهاد السين نعمل بهم غتخرج ليا سين هنا بليس الكوس اللي هي واحد، وغادي تمشي فحالها وغادي تخرج ليا بي او كاري اوميغا او كاري. اشنو كتساوي؟ نعمل باوميغا او كاري اوميغا او كاري ا او كاري بلس بي او كاري اللي غادي تساوي اوميغا او كاري في الغاسين ديال اوميغا او كاري مضروب في الغاسين ديال الاخرى. دونك كنعرفوا ان الغاسين ديال اوميغا او كاري مالو راه غادي يكون هو اوميغا بلا القيمه المطلقه، صافي اوميغا. حنا كنخدموا في البوزيتيف، حنا في الواقع. دونك اوميغا ا او كاري بلس بي او كاري. Donc c'est la question numéro 2. Calculer le vecteur unitaire tangent à la trajectoire. Donc le module est égal oméga a au carré plus b au carré. La question numéro 3. Calculer le vecteur unitaire tangente. أنا كنعرف أن le vecteur tangente دائما تكون غادية مع الفيتاس. On sait que le vecteur tangente est confondu avec le vitesse et le vecteur vitesse et كذا. Donc V de M par rapport à R, ce n'est que le module de V suivant le vecteur tau. Donc tau est égal à V de M par rapport à R sur le module de V. Donc V مسحتها donc tau est égal V c'est A c'est moins A oméga sinus
اوميغا دو تي غادية مع اي بلس ا اوميغا كوس اوميغا دو تي جي بلس بي اوميغا كا مقسوم على الموديل ديالها اللي هي اوميغا ا او كاري بلس بي او كاري. لاحظوا معايا هنا ديال هاد البوان ماتيريال ما حدوش ليا، ما قالوش لي مثلا في الانستون تي تيكال زيرو، ما حدو ليا والو. ان كان ممكن انه يقول لك حددتو الانستون تي تيكال زيرو ولا الانستون 1 باش نعوض هنا بالتي تيكال زيرو يولي سين الزيرو يمشي في حالو، وهنايا الكوز ديال زيرو هو واحد وتبقى لي هاد التعبير ويبقى لي هاد التعبير، ونقسم هنايا على اي عطاوني هاد العلاقه هكا دايره. هذه هي طو هكا دايره، دونك في هي هذه، دونك طو هذه هي التعبير ديالها. تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معنا هاد لي دو زيكزيرسيس اللي هما ساهلين بزاف. غادي ننتقلوا ان شاء الله لا ديناميك